صباح الخير تاتا حبيبة. صباح الخير. واش جبت لنا اليوم؟ اليوم جبت لكم العدس الاحمر، اللي واحد يقول له corail، واحد يقول العدس الاحمر. C'est une soupe ان شاء الله، اللي فيها اسمها شريبة. اليوم شريبه. شريبة عدس. ما oui mais بصح حاطط طرحه تولي طرحة. soupe veloutée de D'accord. عدس الاحمر. C'est une soupe. واش فيها هاد la soupe؟ فيها كاس تاع رز هذا الاحمر شللته bien sûr، فيها حبه طوماطيش، مغرفه طوماطيش مصبره، حبه زروديه كبيرة تقدري ديري زوج صغار، حبه بطاطا وبصل، حبه بصل وزوج سنينات توم، الملح، les épices، اللي هو راس الحانوت، الملح، شوية عكري وشوية كمون. وكم قعد لي carcasse de poulet قعدت لي نطيب بها، تقدر ما ديروهاش mais comme انا قعدت لي راح نطيب بها. نحيت le blanc de poulet وقعدت لي هذه نطيب بها وشوية زيت. نعاودو المقادير. شحال الزيت؟ Une cuillère، انا ما نديرش بزاف الزيت، une cuillère، une cuillère et demie. نبداو. انا واش ندير؟ ندير مغرفه ونص زيت. راح تقليه ولا؟ ايه نقليه. donc واش ندير؟ نحكم ندير هادو كامل راح يتقلاو كاع كيف كيف، parce que من بعد راح يترحى bien sûr le poulet نحيوه. با طوماطيش، عدس، les épices ما نديروهمش دركا حتى نقليو، ومن بعد نديرو les épices ونزيدو الطوماطيش مصبره والماء. سما باه يتقلى. راح نتقلى شوية. راني حطيته فوق النار دوك يتقلى. مغرفه تاع الطوماطيش نحلوها شوية في تاع الماء. وراهي تتقلى. راهي تتقلى entre-temps العدس تاعنا راه يتقلى، الخضر كامل باش كل حاجة تخرج النكهة تاعها. نقدروا نحطوا هنايا les épices. تزيدي تخلطي les épices. نخلط les épices والملح. والملح. تخلطي لهم الماء. خلط لهم الماء مع الطوماطيش voilà باش يدخلوا في la soupe bien. Voilà هاوليك راهم يتقلاو. دوك بعد ما تقلاو نديرو هذيك الطوماطيش اللي وسيناها في الماء والبهارات ونمرقو ونخلوها طيب. ودوكا نحطو ديك الطوماطيش اللي وسيناها في الماء مع البهارات، نخلطو bien ونديرو نمرقوها بالماء سخون. Il faut de l'eau chaude. دافي. Chaude chaude سخون سخون ما سخون باش ما تقرسلناش الخضرة، ما يتواسلناش. زيد شوية الماء. Voilà درت litre et demi d'eau ونخلوها طيب. مع الاول نديروها نار قوية ومن بعد نقصوها le temps تغلي، le temps تغلي la soupe تاعنا. تنقصي لها النار وتخليها تجمر. نخليها طيب ماشي تتجمر، لا طيب طيب ماشي تتجمر. زعما مالك انا. ومن بعد وحدك. ومن بعد نرحيو هاد كلش، راح تشوفوها كي تجهز ان شاء الله. هاو العدس تاعنا طاب، دركا حين نرحيوه. نحيت la carcasse ودركا حين نرحيوه. هاي الشوربة تاعنا، la soupe تاع corail rouge، العدس الاحمر وجدت لنا، درنا لها شوية عكري وهاوليك زيناها وتاكلوها بالصحة والهنا. وما تنساوش t'abonner. Oui ما تنساوش t'abonner في la chaîne YouTube تاع حبيبه بورمان، و sur le site راح تلقاو كاع les recettes www.tatahbiba.dz. ويعطيكم الصحة ونشكركم على المتابعة لتاتا حبيبه.